السلام عليكم، صحة رمضانكم وصحة عيدكم. والله حاشم باه نهضر وحاشم باه نقابل الرجال اللي نعرفهم ويعرفوني في قسنطينة واللي جاو عندي. الناس اللي داروا الشغب وكسروا، هذا ما يشرفوناش وما يشرفوش الولاية. حنا les hooligans معروفين خويا، 48 ولاية. قسنطينة ما عندنا حقيقة حتى عداوة، والحمد لله فطرتوا عندنا وفطرنا عندكم بنفسيتنا وتبقاو ديما خاوتنا. الناس اللي داروا هذوما، الناس هذوما spécial حابين يديروا الفتنة. خويا طيش روحك في الميجان في السطاد، شي يهمني انا، شي خصني انا سطاد الدولة. من حق défouler خويا العزاز، من حقك ومن حق supporter l'équipe تاعك كيما انا supporter l'équipe تاعي. ربحتي فاكاني خويا، مبروك عليك خويا العزاز. بصح ما نخرج نكسر الطوموبيل خويا تاع الناس، هذا عيب والله. حشمت، اقسم بربي حشمت. بالنيابة عليها خويا، واش راح نقول لكم؟ سامحونا. والشيء اللي نقدروا نديروا به خويا نقدروا نخسروا به، نخسروا لكم خويا. رانا رجال. اي واحد خويا اللي ما قدرش يدير l'auto تاعو يخدمها وما عندوش يعيط لي خويا، ولكن انت راس مالي وانا بسيدي السلام. نقول لهم جبط سيدي السلام في la rue Gambetta نخدم دير خويا. مرحبا بكم خويا العزيز. ناس قسنطينه سمحونا خويا، عنابة فيها المليح والدوني، كيما نتوما في قسنطينه فيها المليح والدوني. كيما حنا نحبوكم نتوما تحبونا، كي السياسي كي الصنفور كي ال hooligans. C'est avec plaisir خويا. سامحونا، الناس هذوما ما يشرفوش الولاية. عنابة معروفة برجالها كيما قسنطينه معروفة برجالها. مبروك عليكم الماتش وصحة رمضانكم، وراني حاشم منكم اقسم بربي.